التعب، الاكتئاب، عدم التركيز والحفظ، وأمراض القلب. شنو الشيء اللي يجمع كل هاي الشغلات؟ وشلون تقدر بشغلات بسيطة تسويها خلال اليوم حتى تتجنبها؟ تابع وياي الفيديو للأخير حتى تتعرف عليها. خلينا نبدي بالاساس الكل شيء بالجسم واللي تقدر تعتبره دقمة الريستارت مال الجسم، وهو النوم. ما راح احكي لك عن النوم واهميته بالتفصيل للقلب، للدماغ، للمناعة، بس صدقني كلش مهم. كل خلية عندنا بالجسم فيها ساعة، الساعة البيولوجية او السيركيديان كلوك، واللي تنظم عمل الخلايا، بالتالي تنظم وضع الجسم مالتنا ككل، شو وقت ننام وشو وقت نقعد. وهاي الخلايا حتى يتنظم شغلها وتبقى ساعتها مضبوطة مثل الباقيات، لازم اكو دوريات ما الشرطة تفتر عليها. الشرطة هنا هم هرمونات الكورتيزول والميلاتونين، وهسه راح نجي عليها شلون تشتغل. أول روتين يومي عندنا هو التعرض لضوء الشمس خلال أول ساعات من الصباح لمدة 5 إلى 10 دقائق على الأقل. أدري هسه شنو اللي ببالك، وحاب أقول لك لا، ما يصير قلوبات، لازم ضوء طبيعي. حتى لو كانت الدنيا مغيمة هم يعني يبقى أفضل من الضوء الصناعي. وأدري بيك عزيزي أنت ذكي وما راح تباوع على الشمس مباشرة. الجسم بيه نظام يحدد شو وقت يكون مصحصح وشو وقت يكون مسترخي، وهالنظام اسمه السيركيديان ريثم، ويتم عن طريق إفراز مجموعة هرمونات واللي أهمها الكورتيزول والميلاتونين. الكورتيزول هو اللي ينفرز الصبح حتى يخليك نشيط وتشتغل، والميلاتونين يفرز بالليل حتى تنعس وتنام. فالافراز الطبيعي لهاي الهرمونات كالتالي: الصبح يبدي افراز الكورتيزول، يصعد خلال اليوم ويوصل للقمه مالته خلال الظهر، وراها يبدي ينزل ويزيد مكان الميلاتونين. زين شنو علاقته بالشمس مال الصبح اللي خبصتنا بيها؟ خوش سؤال. شوف عزيزي، بالعين اكو خلايا نقدر نسميها خلايا شمسيه، هاي شغلها تتحسس الضوء. من اكو ضوء، وخاصه الضوء الطبيعي مال الشمس، راح تدز اشاره للدماغ تقول له يا بالوضع تمام، افرز الكورتيزول. بالليل من ماكو ضوء راح يوقف شغلها ويبدي افراز الميلاتونين. لهذا اذا انت سهران على تلفزيون لو موبايل ما راح يجيك نوم، لان خلايا حظ المصدومه ما تعرف شو تسوي، شد وسلسه، كورتيزول، ميلاتونين، انام. الدراسات تاكد انه حتى نعيد ضبط هاي الساعه لازم الصبح نتعرض لضوء الشمس من 5 الى 10 دقائق على الاقل، كل ما اوقت كل ما افضل. لذلك ينصح بالقعده اول ما تطلع الشمس، لان الكورتيزول اول ما ينفرز الصبح راح يقول الدماغ يا بضبط لك منبه من هسه، من ناس 16 ساعه يلا تبدي تفرز ميلاتونين. فالناس هذا اللي يقعد لي الساعه 12 الظهر وياخذ له وراه فد نص ساعه يقلب بالموبايل بكره تندم يا جميل. هذا شو راح يصير عنده؟ راح يصير شيفت او يزحف وقت الساعه البيولوجيه، وبالتالي راح يبدي عنده الارق، وقت نومه يتغير. وهذا الشيفت همين هو واحد من اسباب الاكتئاب والقلق حسب اخر الدراسات، لان الخلايا الشمسيه قلنا تحفز الدماغ على افراز مجموعه هرمونات، بالاضافه للاثنين اللي حكينا عليهم هسه تفرز عندنا ايضا السيروتونين والدوبامين اللي يسموها هرمونات السعاده. طبعا هو الشغل الرئيسي للدوبامين تحفيز الشغف والسعي، فبالحقيقه هو مو هرمون سعاده، نقدر نسميه هرمون تحفيز. اذا شايف لك واحد بكآبه اكيد ملاحظ انه ما له واسل اي شيء، توصل مرحله حتى ما له واسل الحياه كلها. الروتين الثاني يمكن راح تستغرب منه، وهو لا تشرب قهوه الصبح. No God! او على الاقل لا تشربها اول ما تقعد. كلنا نعرف الجسم يشتغل على البنزين، لا بنزين الجسم اللي قصده هنا هو مركب اسمه الاي تي بي، وهذا من الخلايا اللي تستعمله راح يتحول ماده اسمها ادينوسين. خلال يومك من اول ما تقعد راح يبدا استهلاك الطاقه، وبالتالي يتراكم الادينوسين بجسمك، واللي راح يرسل اشاره للدماغ عن طريق ريسبتورات او مستقبلات خاصه به حتى يعطينا الشعور التعب والارهاق. وهذا الادينوسين متراكم الجسم يتخلص من عنده من النوم، فلهذا اذا ما نايم زين راح تبقى تعبان ومرهق طول اليوم. الكافيين بالقهوه او الشاي شو راح يسوي لنا؟ راح يطب على هاي المستقبلات وما يخلي الادينوسين يرسل الاشاره. هنا ايش راح يصير عندك عزيزي؟ الادينوسين بعده يتراكم بس ما يقدر يفك حلقه، من يروح مفعول الكافيين راح الادينوسين كله يهجم، وانت راح تشد راسك ببصله. بعد شو يسوي الكافيين؟ يقلل من كفاءه الجسم بالتخلص من الادينوسين، خصوصا اول ما تقعد من النوم، فراح تزيد كميه الادينوسين فوق الطبيعي وما تنطي مجال للجسم يصفيها. لذلك قلت لك لا تشرب القهوه، او على الاقل لا تشربها الصبح اول ما تقعد، خلي لك فرق ساعتين الى 3 ساعات يلا تشرب. الروتين الثالث، خذ لك دوش بارد الصبح. قلنا الضوء هو واحد العوامل اللي تأثر على وقت الساعة البيولوجية. العامل الثاني اللي يأثر عندنا هو درجة الحرارة. الحرارة يتم تنظيمها ويا الساعة، يعني من انت نايم جسمك راح يكون بارد ويوصل لأبرد نقطة قبل ما تقعد بساعتين. بعد ما تقعد الصبح يبدأ افراز الكورتيزول، راح تصعد حرارة الجسم وتوصل للقمة تقريبا ب3 الظهر. بهذا الوقت حيكون الجسم بقمة نشاطه، كل أعضاء الجسم. بالمختصر زيد حرارة الجسم حتى تصحصح، قلل حرارة الجسم حتى تنام. هسه واحد مركز وياي كلش راح يقول لي يعني بالليل إذا سبحت بمي بارد راح تنزل حرارة جسمي، بالتالي راح انام بسرعه، صحيح؟ شوف عزيزي، هنا على كيفك، لان انت راح تطير النوم من عينك. ليش؟ من تسبح بمي بارد السطح الخارجي مال جسمك اللي هو الجلد راح يبرد، فالدماغ راح يتحسس الجو برد. Wait a minute.
في شغل انذار بالجسم يفوز لك شكو شيء صعد الحراره، مثل ما قلنا صعدت حراره جسمك يعني طارت النومه. فاوكي اسبح، بس اسبح بمي دافي حتى الدماغ يشغل اليات التبريد وجسمك بعدين يبرد وتقدر تنام. الصبح نفس الشيء، ليش يقول لك خذ لك دوش بارد حتى تصحصح؟ اكيد سامعيها مو؟ وياها تمرين وركض، هاي كلها راح تزيد حراره جسمك وتنشطه. خلينا نراجع الفيديو حتى نتذكر النقاط اللي حكينا عليها. اقعد الصبح اول ما تطلع الشمس، اطلع برا اتمشى لك 5 إلى 10 دقائق بالشمس، تمرن لك نص ساعه واسبح بمي بارد، وابتعد عن اي شيء بيه كافيين على الاقل 3 ساعات. انت بهذا الروتين خلقت افضل اجواء صحيحه وصحيه ممكن يعيشها جسمك. وقبل ما اختم الحلقه احب اشكركم واحد واحد على مشاهده الفيديو. اذا عجبكم وشفتوه مفيد يا ريت تشاركونه ويا اصدقائكم او على مواقع التواصل حتى يوصل لاكبر عدد من الناس. بالاخير لا تنسون تتابعون القناه اذا بعدكم ما متابعيها، سبسكرايب، علامه الجرس واللايك.